أن أعرف ما الذي رأيتم. يخطط سايرين هيد وإلجراند ماها للقتال ضد بعضهما، إنما يقفان الآن في هذه اللحظة في الماء البارد ويراقبان بعضهما. تتحرك الأمواج من حولهما بينما يزداد التوتر أكثر فأكثر. ماذا؟ لا أستطيع تصديق ذلك. يجب أن أرى هذا بعيني. يبدو الأمر مثيرا للغاية. إذن لنذهب إلى التلفاز الآن. هنا في هذا المكان يسكن سايرن هيد، ليس بعيدا عن المياه، حيث يوجد إلجراند ماها. غادر سايرن هيد الغابة المظلمة وشق طريقه نحو الماء، وبينما كان يعبر الحقول والتلال استعد للقتال ضد إلجراند ماها. وعندما وصل أخيرا إلى الماء نظر بعزم إلى البحر. هذا يعني أن إلجراند ماها يجب أن يكون في الماء في هذا المكان. صحيح، وإلجراند ماها يستعد الآن في هذه اللحظة للقتال. ليقف إلجراند ماها بهدوء في الماء وينتظر سايرين هيد. هو يعرف نقاط قوته جيدا، فالبحر هو موطنه، ولهذا إلجراند ماها واثق من قدرته على هزيمة سايرين هيد. يمكنكم رؤية ذلك. سايرين هيد يتحرك نحو إلجراند ماها، والآن هو في الماء ويواجه إلجراند ماها. ما الذي ينبغي علينا فعله الآن؟ علينا الآن إطلاق طائرتنا بدون طيار معكم. أريد حقا رؤية هذا القتال. وأنتم أيضا تريدون رؤية القتال، أليس كذلك؟ لذا شاهدوا الفيديو حتى النهاية، وإذا استطعتم اتركوا إعجابا. فقط اضغطوا على زر الإعجاب وسنطلق طائرتنا بدون طيار الآن في 3 2 1. طائرتنا في الجو الآن، وقد رأيتم ذلك على التلفاز. سايرن هيد وإلجراند ماها قريبان من بعضهما. الطائرة بدون طيار موجودة هنا بالضبط عند الماء، ولكن أين يتواجد سايرن هيد الآن؟ وأين إلجراند ماها؟ حتى الآن لا أرى أحدا. أنت تعلم أن إلجراند ماها يمكنه الغوص أيضا، هذا يعني أن سايرن هيد يقف هناك. انظروا إلى حجمه، إنه يكاد يكون بحجم الجبل. إنه يبدو خطيرا حقا. هذا يبلغ 100 متر على الأقل. واليفترض به إلجراند ماها أن يفوز. لست متأكدا بعد الآن ما إذا كان إلجراند ماها سيفوز. على الأرجح سيفوز سايرن هيد. ولكن أين إلجراند ماها؟ احنا نبحث عنه. على أي حال لا يزال هناك أشخاص في الماء. ألا يعلمون ما الذي يحدث الآن؟ ستنطلق بعد قليل أكبر معركة في هذا العام. ترون هنا في الأسفل شخصين على لوح تزلج لا يزالان يجدفان قليلا، وهناك في الخلف يقف إلجراند ماها ونحن لا نعرف أين هو. ويجب على الناس الخروج من الماء فورا، إنهم في خطر مميت. إنهم لا يعرفون أفضل من ذلك. نحن نعلم لكنهم لا يعلمون. يجب أن نبحث عن إلجراند ماها الآن. وها هو ذا قد ظهر. انظروا إلى هذا الوحش الضخم. يا رفاق، إنه بنفس حجم سايرن هيد، لكن سايرن هيد أطول. لكن أنت تعلم إلجراند ماها يمكنه التحرك بسرعة كبيرة في الماء. وهنا في الأسفل لا يزال هناك المزيد من الناس في الماء. هل ترون ذلك؟ هناك شخص آخر في الماء بالفعل. أعتقد أنهم يسبحون الآن بسرعة كبيرة نحو الشاطئ يا رفاق، فهم يعلمون أن إلجراند ماها والسايرين هيد هنا. ألم يروا إلجراند ماها؟ لقد كان للتو فوق سطح الماء. هذا يعني أنه يجب علينا الآن إبقاء أعيننا مفتوحة لمراقبة القتال. لا، لقد بدأ القتال بالفعل. هما يواجهان بعضهما البعض مباشرة. يمكنكم رؤية ذلك. سايرن هيد وإلجراند ماها، ولكن من الأقوى؟ لا أعرف، تبدو الأمور متكافئة تماما. لا أستطيع إخبارك. ترون ذلك؟ الماء يتطاير في كل مكان، وسايرين هيد يحاول القتال. هل يمكنكم رؤية القتال؟ لا أعرف من سيفوز، سايرن هيد أم إلجراند ماها. المشكلة في إلجراند ماها هي أنه أطول بكثير، لكن الأمر برمته تحت الماء. إلجراند ماها لديه أفضلية، لأن كل هذا يحدث في الماء. هل تسمعون ذلك؟ يحاول سايرن هيد الدفاع عن نفسه باستخدام صفاراته. تلك هي سلاحه السري. لا أستطيع تصديق ذلك. أعتقد أن سايرن هيد يفوز الآن. أتعتقد ذلك حقا؟ لم أكن لأقول أبدا أن سايرن هيد سيفوز بهذا الوضوح. انظروا إلى هنا، إلجراند ماها يسبح مبتعدا. نعم، إلجراند ماها يختفي ببساطة. لقد غاص إلجراند ماها تحت الماء، ربما لأن صوت سايرن هيد كان عاليا جدا بالنسبة له. هل تحاول إخباري بأن سايرن هيد فاز بالمعركة وأن إلجراند ماها خسر؟ أعرف شيئا واحدا فقط، هناك المزيد من الناس هنا على الماء. ألم يشاهدوا هذا القتال للتو؟ وأين ذهب سايرن هيد؟ لا أعرف. أين يختبئ؟ أفجأتم بأنفسكم الآن. كان سايرن هيد بطول الجبل وكان يقف هنا، والآن اختفى سايرن هيد فجأة. لم نعد نراه، لكن إلجراند ماها لابد أنه غاص بالكامل. هكذا رأيتم ذلك. حاول إلجراند ماها فعل كل شيء لكن في النهاية سبح إلجراند ماها مبتعدا ببساطة. نعم، لكن ربما سيعود بعد قليل أقوى، وهذه مجرد خدعة. أنتم تعلمون سايرن هيد أقوى من إلجراند ماها. إنه أكبر أيضا، لكن الأمر برمته يحدث في الماء. عادة يجب على إلجراند ماها أن يخطط لذلك بشكل مثالي. أعرف ما الذي يحدث الآن يا أصدقاء. أين اختبأ سايرن هيد؟ يوجد سايرن هيد مختبئ هنا عند المصنع. يوجد سايرن هيد آخر هنا في الأعلى في المختبر. حتى القرية تتعرض لهجوم من سايرن هيد. يوجد سايرن هيد آخر مختبئ في موقف السيارات وآخر داخل السيرك. سنراقب اليوم جميع الأماكن الخمسة بالطائرة بدون طيار لإنقاذ رومي. للأسف
لا نعرف في أي مكان تختبئ رومي من سايرن هيد الشرير. رومي هنا وحده تماما في الشارع ويحتاج إلى مساعدتكم. اتركوا الآن جميعا إعجابا حتى نتمكن من إنقاذ رومي وإيقاف سايرن هيد. واشتركوا الآن في قناتنا لأن الاشتراك على يوتيوب مجاني تماما. سنقوم الآن بإطلاق طائرتنا بدون طيار مباشرة عند هذه القرية، ونأمل أن نتمكن من إنقاذ رومي معكم. لقد طارنا الآن مباشرة إلى القرية الصغيرة ويمكنكم رؤيتها. يسكن هنا فقط 500 شخص، هذا يعني أنها قرية صغيرة جدا. وهل من المفترض أن يكون سايرن هيد هناك؟ أو رومي، لأن رومي قد قاتل ضد سايرن هيد في بداية الفيديو. انظروا، هناك سايرن هيد يمكنكم رؤيته. سايرن هيد أكبر من الجبل تقريبا، لم أكن أعلم أنه بهذا الحجم. هناك أنواع مختلفة من سايرن هيد، واحد كبير جدا، متوسط وصغير، لكن هذا يجب أن يكون ضخما فقد كان بحجم الجبل. هل سمعتم ذلك يا جماعة؟ صوت سايرن هيد مزعج للغاية. من هذا الصوت؟ أعود لأحلامي المزعجة فقط من الصوت وحده. هذا يعني أننا وجدنا الآن سايرن هيد، لكن أين رومي؟ ها هي رومي، إنها تختبئ هناك الآن. يمكنكم رؤيتها، إنها تختبئ خلف هذه الحجارة. وقد رأيتم للتو كان السايرن هيد هناك عند مدخل القرية. هذا يعني أن رومي تعرف أن سايرن هيد يلاحقها. نعم بالطبع، لأن سايرن هيد لا يمكن تجاهله عندما يكون بهذا الحجم، لكن هذا يعني أن سايرن هيد أكبر بكثير من رومي. هل لدى رومي أي فرصة ضد سايرن هيد؟ نعم، رومي قوية جدا، لكن لحسن الحظ طارنا الآن أولا إلى القرية بطائرتنا بدون طيار. رومي اختبأت جيت. احنا نواصل البحث عن رومي الآن. رومي عندها سلاح واحد فقط وهو سيفها. وهذا ما يحدث إذا بقيت رومي في القرية. ستتعرض للهجوم من قبل سايرن هيد، لأن سايرن هيد يحتاج فقط إلى 5 خطوات ليكون داخل القرية. لحسن الحظ أنتم هنا، لحسن الحظ تشاهدون هذا الفيديو. اتركوا إعجابا واشتركوا في قناتنا. الاشتراك مجاني. من الأفضل ترك إعجاب فقط من أجل رومي لكي تتمكن من إيقاف سايرن هيد. لكن هل تلاحظ شيئا هنا في هذا القرية؟ لا يوجد أي مشاة، لا يعيش أحد هنا. بالطبع لقد هربوا جميعا لأنهم سمعوا الصوت أيضا مثلنا. ياد قاموا بإخلاء المدينة بأكملها، أي القرية الصغيرة. نعم، لهذا السبب القرية خالية من الناس، وهم يغادرون المدينة بالفعل بالدراجة والسيارة. الجميع يهربون من سايرن هيد الشرير. يجب عليهم الإسراع لأن سايرن هيد كان في البداية بالضبط خلفهم. التفت حولي، ربما نرى سايرن هيد في مكان ما مرة أخرى. نعم، ها هو، إنه يقاتل رومي. لا، إنه يقاتل حقا ضد رومي. رومي يمكنك فعلها، لكن رومي ستفوز، أليس كذلك؟ نعم، رومي قوية حقا بسيفها وعصاها. أين ذهبت الآن؟ هل رأيتم ذلك؟ لم أكن منتبها. أين ذهبت رومي؟ لقد نجحت حقا في إبقاء هذا السيرين هيد الكبير تحت السيطرة، وكادت أن تفوز بالمعركة بأكملها. انظر، هناك في الأسفل كلب وحيد، إنه يهرب أيضا. بالضبط، هناك كانت المعركة ضد رومي. حسنا أصدقاء، جيد أنكم هنا. لقد وجدنا الآن سيرين هيد ورومي، وكانت رومي أقوى من سيرين هيد. لم أكن لأعتقد ذلك حقا، ورأيتم الفرق في الحجم. كانت رومي صغيرة مقارنة بسيرين هيد. أعتقد أن هذا كان يجب أن يكون سيرين هيد الكبيرة والقوية حقا. أين ذهب؟ لا يمكنه أن يختبئ ببساطة، يجب أن نجده. والسؤال أيضا بعد المعركة، أين ذهبت رومي؟ لا أعرف. أم أن سايرن هيد الكبير والشرير ذهب إلى مكان آخر؟ هذا ممكن بالطبع، لكن السؤال هو، هل رومي لا يزال هناك أم أن رومي أيضا غادر القرية؟ سنواصل البحث. سنقوم الآن بالتحليق فوق القرية بأكملها معكم. بالتأكيد سنتعرف على سايرن هيد، والأهم هو أن نجد رومي بالتأكيد. انظر، لقد بحثت في هذا المنزل. في هذا المنزل لم يكن رومي، ربما في منزل آخر. إذا سنطير الآن إلى منزل آخر في القرية الصغيرة حيث كنا في بداية هذه الرحلة بالطائرة بدون طيار. الأهم هو هناك سايرن هيد، إنه هناك في الحقل الكبير، يمكنكم جميعا رؤيته، لا يمكن تفويته. وأنتم تسمعون بك أيضا، لا يمكنكم عدم سماع هذا الصوت عدواني حقا. آمل أن تكون رومي قد اختبأت جيدا جدا. لا أريدها أن تصبح صماء من كل هذا الصوت. يجب أن نعود إلى الخريطة، يجب أن ننظر في خريطتنا لنرى أين يمكن أن تكون رومي قد اختبأت. نعم بالطبع، لا يزال هناك العديد من الأماكن التي يمكنها الذهاب إليها. هيا بنا، لقد رأيتم ذلك. كان قتالا مثيرا بين رومي وسايرن هيد، ولحسن الحظ فازت رومي. لكن أين تختبئ رومي الآن؟ ربما تختبئ رومي هنا في هذا الموقف، لأن البوابة مفتوحة. دعونا نطير الآن بهذه الطائرة بدون طيار إلى الموقف ونوقف سايرن هيد الشرير. هنا في الأمام يوجد موقف للسيارات، ويمكنكم رؤيته. خالص، موقف السيارات مهجور تماما، ولكن كما يمكنك أن ترى البوابة مفتوحة. هذا يعني أنه يمكن للمرء الدخول إلى موقف السيارات. لكني لم أرى رومي الآن، وكما تعلمون رومي تختبئ في مكان ما من سايرن هيد الشرير، لكنها يمكنها أيضا أن تذهب إلى الشارع. سيكون ذلك أيضا مخبأ رائعا من سايرن هيد. هنا أيضا شارع ضخم، ولا يمكننا أن نتجاهل سايرن هيد. سايرن هيد كبير جدا، فهو يبرز حتى فوق أكبر ناطحة سحاب، خاصة أن هذا هو سايرن هيد الكبير جدا، إنه أكبر من أكبر مبنى هناك. نحن نواصل الطيران. سايرن هيد على الشارع، أنتم ترونه، إنه يتجول هناك. ماذا يفعل هناك؟ بالضبط هناك عند موقف السيارات على الشارع.
إنه صاخب ومزعج جدا. هذا الصوت من سايرن هيد أنا ببساطة لا أحبه، وهو دائما نفس الصوت. بمجرد أن تسمع هذا الصوت تعرف أنه سايرن هيد وهو في مكان ما قريب. يا جماعة علينا أن نكون على بالتأكيد إنقاذ رومي من سايرن هيد الشرير. لهذا السبب نقرتم على هذا الفيديو. إنه جنون أن سايرن هيد عاد فجأة من العدم. لا أعرف أيضا ما الذي يحدث هنا، وأنتم ترون هنا ماذا يفعلون؟ إنهم يقاتلون. لا، إنهم يقاتلون. زوي وسايرن هيد. زوي هزمت من قبل سايرن هيد. رومي فاز في المعركة الأولى ضد سايرن هيد، لكن المسكينة زوي. السؤال هو ماذا تفعل زوي هناك أصلا؟ كنا نظن أن رومي هناك. ثم يكون رومي أيضا في مكان قريب إذا كانت زوي موجودة هناك أيضا. ربما أرادوا أن يلتقوا، ربما أرادت زوي ورومي أن يلتقيا هناك في موقف السيارات. نحن نواصل الطيران وأنتم تراقبون رأس صفارة الإنذار الشرير أو رومي. أنتم جميعا تعرفون كيف يبدو رومي حتى لو خسرت الزوي. هناك رومي، هناك رومي وهي تقاتل مرة أخرى ضد سايرن هيد. يا إلهي رومي ستنجحين للمرة الثانية، سوف تفوزين من أجل كيبوب ديمون هانترز. رومي لنذهب. إنها تبدو بحالة جيدة. نعم لقد نجحت، لقد هزمت سايرن هيد للمرة الثانية حقا، لكنها تهرب. بالطبع كانت تلك انتقاما لزوي. اتبعوها. أين ذهبت رومي؟ أين ذهبت؟ لا أعرف أيضا أين ذهب سايرن هيد. هذه الكثير من الأبواب والكثير من المباني، يمكن أن تكون رومي في أي مكان. لقد رأيتم ذلك. لقد قاتلت رومي للتو بسيفها ضد سايرن هيد، قفزت عاليا وضربت سايرن هيد رائع. يا جماعة ضعوا إعجابا الآن لأن رومي استطاعت الانتقام لزوي. حسنا، لكن أين ذهب؟ يجب أن تكون في مكان ما. أنتم تعرفون كم هو كبير. هناك في الخلف ليس موجودا أيضا. كان يجب أن نراه من عدة كيلومترات. 3؟ ماذا؟ هناك 3 مختلفون؟ ترونها في الخلف بعيدا. كنت أعتقد أنه يوجد دائما واحد كبير فقط، والآن هناك 3 منهم، جميعهم يركضون في هذا الحقل. هل تعرف ماذا يعني وجود 3 سايرن هيدز؟ لا أعرف. إنهم أقوياء جدا. لا يمكن لصائدي الشياطين الكيبوب أن ينجحوا بمفردهم. نحتاج إلى دعمكم، مساعدتك. عليك الآن الاشتراك في قناتنا. من فضلك اشترك الآن في قناتنا. وضع إعجابا لأن رومي لديها فرصة ضد سايرن هيد واحد، لكنها ليس لديها فرصة ضد 3 سايرن هيد. لهذا السبب اضغطوا إعجاب على هذا الفيديو. من فضلكم اضغطوا إعجاب الآن. فقط بهذا الإعجاب يمكنك إنقاذ رومي. نحن نواصل الطيران أصدقاء. يجب أن تكون رومي مختبئة هنا في مكان ما، لأن رومي هزمت سايرن هيد وتختبئ مرة أخرى لتضرب مجددا، لأن هناك 3 سايرن هيد، خاصة إذا كان الآن 3 سايرن هيد يقاتلون رومي، فمن المحتمل أن تخسر رومي. رومي تحتاج إلى دعم كبير، الكثير من الحب والكثير من الإعجابات. بالتأكيد حنقوم بدعم رومي. دعنا نلقي نظرة على الخريطة، ربما تختبئ في مكان آخر. بالطبع خريطتنا. المسكينة زوي خسرت ضد سايرن هيد في موقف السيارات. دعونا نطير الآن مباشرة إلى المصنع، لأن موقف السيارات متصل بالمصنع. هذه فكرة جيدة جدا، لذلك سنطير الآن بطائرتنا بدون طيار مباشرة إلى المصنع. ها هي المصنع أمامنا وسنطير معكم مباشرة إلى هناك. نأمل أن نجد رومي ولدينا فرصة جيدة، لأنكم يمكنكم أن تروا أن المصنع ليس كبيرا مثل قرية كاملة. وهنا أيضا لا يوجد أي شخص يا جماعة. هذا يعني أن سايرن هيد قريب من هنا، لكن هناك أماكن اختباء جيدة جدا. يمكنك الاختباء هنا في كل زاوية بشكل جيد جدا. هل تسمع ذلك؟ أستطيع سماع سايرن هيد بصوت خافت. يجب أن يكون قريبا. أنتم تسمعون ذلك؟ يجب أن يكون سايرن هيد هنا في مكان ما. نأمل أن لا يكون عند. هناك رومي وجينو يركضون في اتجاهات مختلفة. هل رأوا ربما سايرن هيد؟ إنهم يسمعونه مثلنا، نحن نسمعه أيضا. واحد يركض إلى اليسار والآخر يركض إلى اليمين. نعم، لكن ماذا نفعل الآن؟ من يجب أن نتبع الآن؟ جينو أو رومي؟ نحن نتبع رومي. هذا الفيديو يسمى سايرن هيد ضد رومي. يجب أن ننقذ رومي. صحيح، ورومي قد فاز بالفعل مرتين ضد سايرن هيد في القتال، وفي فيديو آخر لنا ركض جينو إلى ميرا، ربما يذهب إليها مرة أخرى الآن. صحيح، بدت تبادلا القبلات هناك، لذلك ساروا في طرق منفصلة. هذا يعني أننا سنتبع رومي بالتأكيد، لأن جينو بالتأكيد جين ميرا اللعنة. هذا يعني أننا سنتبع رومي بالتأكيد، لأن جينو لديه ميرا. صحيح، ورومي وحدها تماما كما هو الحال على الخريطة، وحدها تماما في الشارع. أين ذهبت؟ أين ذهب سايرن هيد؟ لا أعرف، لكن انظر إلى المصنع، إنه أكبر مما كنت أعتقد. هناك سايرن هيد مرة أخرى هنا في الخلف عند المصنع في الحقل. كم هو كبير، إنه ضخم. هل من الممكن أنه نما حتى في هذه الفترة؟ أو هل هذا شخص آخر؟ هذا ممكن حق. ارجعوا قليلا، شاهدوا الفيديو مرة أخرى من البداية. لقد أصبح أكبر. في البداية كان رأس الصفارة بهذا الحجم، والآن أصبح أكبر. كيف يمكن أن يكون ذلك؟ ربما تختاروا رومي هنا في هذه الحاوية البرتقالية، لأنه مخبى جيد. هكذا سأفعل. حاوية صغيرة لا يراها سايرن هيد، هناك فقط خشب بالداخل يا جماعة. ماذا سنفعل الآن؟ عند الجسر يجب أن تكون رومي في مكان ما، لقد كانت هناك للتو مع جينو. دعنا نذهب إلى الخريطة. يجب أن نشوف الآن أين ذهب جينو وأين ذهبت رومي.
لدينا الكثير من الأماكن التي يجب أن نغطيها بالطائرة بدون طيار، لكن في كل مكان يوجد سايرن هيد. يجب أن نكون حذرين. تأتون معنا، نحن ذاهبون الآن. جينو ركضان في اتجاهات مختلفة، لكننا لا نعرف إلى أين. ربما ركضت ميرا إلى حقل الذرة، رغم أن هناك آكل المراحيض. أو ربما ركض جينو إلى المختبر، لكن هنا أيضا يوجد آكل المراحيض. لا نعرف أين يختبئ جينو وميرا، لكن يجب عليكم جميعا أن تضعوا إعجابا الآن. هكذا يمكننا العثور عليهم. دعونا نطير الآن مباشرة إلى المختبر ونأمل أن نجد إما ميرا أو جينو هناك. نحن الآن هنا في هذه البحيرة. خلفنا يوجد الوحش الجران مايا. من المفترض أيضا أن تحت الماء توجد سيارة لامبورغيني حقيقية، وسنقوم اليوم بالتحليق فوق البحيرة بأكملها باستخدام الطائرة بدون طيار الخاصة بنا. بالإضافة إلى ذلك سنغوص اليوم تحت الماء باستخدام الطائرة بدون طيار، وسنقوم الآن بتجهيزها لذلك. هنا هو الواقي الخاص للغوص تحت الماء للطائرة بدون طيار الخاصة بنا، الذي سنقوم الآن بتثبيته عليها. نثبتها، وبهذا تكون كاميرتنا محمية ضد الماء. يمكنكم رؤية ذلك. الآن يمكننا الغوص بالدرون الخاصة بنا في البحيرة. سنبدأ تشغيل دروننا تحت الماء من مسافة آمنة الآن. خلفنا توجد البحيرة التي يوجد فيها الجران ماجا. لن نضيع الوقت وسنبدأ الدرون معكم في 3 2 1. نحن نحلق معكم الآن حول البحيرة بأكملها ونبحث عن الجران مايا. وها هو مدخل البحيرة، حيث نطير الآن بالطائرة بدون طيار. ويمكنكم رؤية أن البحيرة كبيرة للغاية. يمكن لإلجران مايا أن يختبئ في أي مكان. ننطلق في 3 2 1. إقلاع. شاهدوا. يا إلهي تجو حقا ضخم هذا البحيرة. كل شيء مليء بالماء، ولكن الماء عادة ما يكون أزرق، وهذا الماء هنا لونها أخضر. سام، نعم، لماذا برأيك؟ لأن الجران ماجا يعيش ويقيم هناك الجران ماجا. يمكنكم رؤية مدى كبر الجران ماجا فوق البحيرة كلها. إنه هناك بالتأكيد، لقد رأيناه الآن بالفعل. وأنتم ترون هذه العيون وهذه الأسنان، مثل هذا الفم الكبير. يمكنه أن يأكل كل شيء بذلك. ولهذا السبب اتركوا إعجابا كبيرا. لقد وجدنا الجران مايا في الحياة الواقعية. يا إلهي، لم أكن أتوقع أبدا أن نجد الجران مايا بهذه السرعة وقد غطس. يجب علينا الآن أن نراقب متى سيظهر مجددا. وأرى شيئا أبيض هناك في الماء، يبدو ذلك غريبا بالتأكيد، لا يتناسب إطلاقا مع البحيرة حين يسبح كل شيء فيها بشكل غريب. انظروا إليه، إنه ليس فقط أبيض، إنه حتى أزرق. هذا سام. هذا سم في الماء. هل له علاقة بالجران ماجا؟ إذا كنتم تظنون ذلك فضغطوا الآن على إعجاب. يجب أن يكون له علاقة بالجران ماجا بالتأكيد. يمكنكم رؤيته. هذا ليس طبيعيا، ولا توجد بطة واحدة هناك، وكان أكثر خضارا من هذا الجزء مثلا. انتظر، هناك في الأمام هو شيء ما. نعم، هناك شيء في الماء، على الماء. هل يمكنكم رؤيته؟ يا إلهي، إنها بطة سوداء. يا إلهي، يا جماعة، رأينا بطة حقيقية في البحيرة، لكنها لا تتحرك إطلاقا. كيف لا تتحرك؟ يمكنكم رؤيتها. لديها منقار أحمر وهي سوداء بالكامل. حلق قليلا حولها واقترب منها. أعتقد أنها من البلاستيك. هذا لا يمكن أن يكون صحيحا. هل تريد أن تقول لي إن هذه ليست بطة حقيقية؟ هذه ليست بطة حقيقية على الإطلاق. يا جماعة، ارجعوا وشاهدوا مرة أخرى. لم تكن بالتأكيد بطة حقيقية. لماذا يتم وضع بطة غير حقيقية، بطة مزيفة في البحيرة؟ لتجنب حدوث المزيد. البط يجب أن يذهب على الماء، أو لأن الجران مايا قد أكل كل البط بالفعل. هذا ليس له أي معنى. أصدقاء، يجب أن نواصل الطيران معكم. يجب أن نجد الجران مايا. انظروا، ما هذا؟ هناك الجران مايا مرة أخرى. أنتم ترون ذلك أصدقاء. انظروا ما الذي يفعله الجران مايا هناك. كم هو مذهل هذا، وكان قريبا جدا من هذه البطة. حسنا، لقد غطس مرة أخرى. لقد رأيتم ذلك. الجران ماجا عاد إلى الماء. ما الذي يخطط لفعله في البحيرة؟ لا أعلم. على أي حال، هنا توجد فقاعات هوائية، وهناك واحدة أخرى يمكنكم رؤيتها. انظروا فقط إلى ما هناك. سأطير بك إلى هناك. هل تستطيعون رؤيته؟ وكان هناك قبل قليل الجران ماجا، وبجانبه توجد 3 من تلك الفقاعات. 3 نافورات كهذه تدفع الماء للأعلى. آمن رشاد، لماذا تحتاج بحيرة إلى شيء مثل هذا؟ لكي يتدفق الماء إلى الأعلى. فالماء من المطر يأتي من الأعلى على أي حال. لا أستطيع أن أخبركم. يمكنني أن أخبركم فقط أن رؤية شيء مثل هذا في البحيرة أمر غير معتاد تماما. سأقول لك شيئا، هذا له علاقة أيضا بأن الجران ماجا يسكن في هذه البحيرة. أطير إلى الأمام. انظروا، هناك بطة، لكنها ليست حقيقية. أليس كذلك؟ لا، إنها حقيقية. ماذا؟ هذه بطة حقيقية. انظر، إنها حقيقية. إنها خائفة، تريد الابتعاد عن الماء لأنها تعلم أن الجران ماجا تحتها. نعم بالطبع، لكن أخيرا وجدنا بطة حقيقية. لكنني ألاحظ أنه يوجد بطة واحدة فقط في البحيرة بأكمل. هذا لا معنى له. بطة حقيقية، بطة غير حقيقية في البحيرة بأكملها. وأنتم ترون كم هي كبيرة البحيرة. وهذه البطة أعتقد حقا أنها خائفة. وهناك بطة أخرى. يا إلهي، ما هذا؟ هناك كابلات تصل إلى الماء عند هذه النافورة. انظروا إلى هذا.
مخيف يا جماعة. ماذا يفعل شيء كهذا في بحيرة؟ مثل هذه الكابلات التي تظهر من الماء، خاصة هذا هو الكهرباء. الكهرباء والماء ليست فكرة جيدة. هذا يعني أن إل جران ماجا محفوظ هناك في الأسفل. هناك إل جران ماجا بالضبط. عندما نقول ذلك يظهر أيضا. لا يجب أن نقترب من الماء كثيرا بالطائرة لأنه قد يصعد ويلتقط طائرتنا. نحن نطير الآن. نطير عاليا معكم ثم ننظر إلى البحيرة من الأعلى. ما رأيك في ذلك؟ لا أفهم حقا ما يوجد في هذه البحيرة. بطة مزيفة، كابلات مع كهرباء، مثل هذه النافورة. ما علاقة كل هذا بالبحيرة؟ لا أعرف. أرى شيئا واحدا فقط، وهو أن هذه البحيرة كبيرة جدا، وأنها في هذا البحيرة الجران مايا موجود، وعلى الشاطئ لا يوجد أي ناس، كأنهم يعرفون أن هناك بالضبط هناك يقطن الجران مايا. أفضل أن أعود مرة أخرى إلى هذا. هناك هذا هو الجران مايا. يا إلهي ماذا يفعل الجران مايا؟ يا إلهي لقد غطس. أيها الناس بفضلكم وجدنا الجران مايا في هذا الفيديو هنا. وجدنا. من فضلكم ضعوا إعجابا واشتركوا في قناتنا. ابقوا بالتأكيد حتى نهاية الفيديو، لأن لدي شعور بأننا يجب أن نغوص تحت الماء أيضا. سنغوص تحت الماء في طائرتنا بدون طيار اليوم. لا تنسوا سنغوص لاحقا تحت الماء لأننا نطارد إل جران ماجا حتى النهاية. هناك يمكن لإل جران ماجا أن يختبئ بشكل ممتاز بين القصب في سيقان الأعشاب. نبحث الآن عن إل جران ماجا. نعم، لأنه لا يمكن رؤيته بعد الآن، ولكن ها هو. انظروا، كنا قد رأيناه منذ فترة طويلة. لو كان قد اختبأ بين هذه الأعشاب، من الممكن بالطبع أنه يختبئ تحت الأعشاب. لا يمكننا رؤيته هناك بأي حال. سنطير الآن بدائرة بالمروحية لمدة دقيقتين فوق سطح الماء، فوق البحيرة بأكملها، وبعد ذلك نغوص مع الطائرة بدون طيار الخاصة بنا في الماء، لأنني لاحظت للتو أن إل جران مايا دائما يظهر بشكل عفوي من الماء. لا توجد هنا أي قواعد. إنه يأتي يذهب. نواصل الطيران وننتظر. الحظ في صالحنا وفي صالحك. سأتابع الآن كابل الطاقة. ترون كابل الطاقة يقود إلى اليابسة. نعم، إلى أين تؤدي هذه الكابلات؟ لابد أنها تأتي من مكان ما. والأهم من ذلك، لماذا هناك كهرباء في الماء؟ هل تعتقد أنني أستطيع شحن هاتفي في البحيرة؟ شحن هاتفك؟ لا أعرف. لماذا لا؟ ثم تهبط بالطائرة وتقوم بشحنها هناك. لا أعتقد أن هذا سيعمل، ولكنكم ترون هناك كابل وهو يؤدي إلى هذه النوافير، وهذا طويل جدا. ظننت أنه كان مجرد قطعة من الكابل، لكنه كثير جدا وكابلات طويلة جدا. سنطير معكم مرة أخرى لأننا من الأعلى كانت لدينا أكبر الفرص لرؤية إل جران ماجا. ربما نرى فقط ظله وهو يسبح عبر البحيرة. فكرة جيدة، واحرصوا على المتابعة بالتأكيد. يجب أن تكونوا حذرين. إذا رأيتم إل جران ماجا فأعلمونا بذلك. يا إلهي أنا متحمس جدا لرؤية ما سيحدث الآن، ولكن الشيء الجيد هو أننا نعرف أن إل جران ماجا هناك، فقط لا نعرف ما يخطط للقيام به. شيء ما طار للتو إلى الماء هناك. هل رأيتم يا جماعة؟ ليس من الآن يفترض أن يكون هناك بعض. لقد رأيتموه مرتين. لا أعرف، ربما يكون أيضا من الأسفل. لا، لابد أن شيئا قد سقط في الماء أو أطلق من الأسفل. نعم، لكن من أين؟ هنا جميع الدوائر على الماء. هناك شيء ما حدث. لا توجد قطعة أرض ولا يوجد أي أشخاص. والكناية هو في كل مرة تقول ذلك يكون إل جران ماجا موجودة. يمكنكم رؤيته. ماذا يفعل إل جران ماجا هناك؟ أعتقد أنه قد رآنا الآن. أعتقد أنه نظر إلى الطائرة المثيرة بعينه 100 بدقة. هو يعلم أننا نراقب البحيرة بالطائرة المثيرة. لسنا وحدنا، عندنا وجودكم. بحسن الحظ أنكم ما زلتم هنا. بحسن الحظ تشاهدون الفيديو حتى للنهاية. أقول الآن نطير لأعلى وبعدها نغوص بسرعة كاملة. لكني آمل ألا يأتي إل جران ماجا في اللحظة التي ندخل فيها الماء مع الدرون، وإلا سندخل ببساطة مع الدرون داخل فمه. نعم بالطبع، عندها ستكون الدرون في معدته ولن أخرجها من هناك. عندها سينتهي الفيديو ولن يكون لديكم شيء آخر. لكن علينا أن ننظر. أريد بشدة أن أعرف ماذا يحدث تحت البحيرة. الكناية مجددا. هل كنت بتسقط الآن؟ هل كانت الطائرة بدون طيار استضيع؟ أصدقائي يا رجل، سنبحث الآن مرة أخرى في البحيرة. لابد أن يكون الكناية قد ذهب إلى مكان تحتسب الآنس اللي كان ما يكون فيه، اللي كان من الطيران إليه بشكل جيد جدا. لا أراه، لقد اختفى. لا أرى سوى هذه البقع الزرقاء في كل مكان على المياه الخضراء السامة. فقط هل أنت متأكد أنه الآن قد غطس بالفعل؟ ربما هو الآن في قاع البحيرة. ضع على نظارتك للغطس. والناس استعدوا، نحن الآن نغوص بطائرتنا بدون طيار في الماء ونبحث تحت الماء. أي أن مايا، نريد أن نعرف ما يحدث هناك في الأسفل. ماذا يحدث 3 هناك؟ 2 1 هيا. نحن في الماء. ماذا؟ نحن تحت الماء يا جماعة. حقا تحت الماء مع الطائرة. أنا أيضا أشعر بأنني مبلل تماما حسنا، الآن. يجب علينا الآن البحث عن إل كنايا. أنتم تعرفون إل كنايا كبير جدا، سنجده بالتأكيد بسهولة. نعم، نحن الآن أخيرا هناك في الأسفل. أريد أن أعرف ما هو الحال مع إل كنايا تحت البحيرة. ماذا يفعل هناك خلفنا؟ انظر هناك خلفك، هناك عجلة قيادة. أيها الناس، هل رأيتم مقودا من قبل؟ عجلة قيادة في ماذا يفعل مقود في الماء؟ انظروا ماذا يوجد على عجلة القيادة. مكتوب هناك لامبورغيني. لا حقا لامبورغيني.
هل هذا يعني أن القصة عن الشخص الذي قاد سيارته لامبورجيني إلى الماء حقيقية؟ يانا تك تات ياكل. لقد ذكرنا في بداية الفيديو أن هناك لامبورجيني في البحيرة، لكن يجب علينا أن نبقى متيقظين لوجود الكناية. علينا البحث عن الكناية، لكن هذا يعني أنه إذا كان المقود هنا من السيارة إذا يجب أن تكون السيارة موجودة في عجلة مكانها. القيادة لا تأتي وحدها، لابد أن تكون السيارة كاملة هناك. نحن نبحث معكم الآن عن سيارة لامبورجيني والكناية. علينا الذهاب إلى الصحيفة إذا كانت القصة صحيحة حقا، أن هناك لامبورجيني كامل وحقيقي في البحيرة. أنا ذكي ما أرى شيء، أرى فقط حجارة. هل ترى شيء؟ لا أرى شيئا، لكن يجب أن نبقى حذرين، قد يظهر الكناي في أي لحظة. انظر هناك، هل ترى ذلك؟ يا جماعة نحن نسبح هنا معكم. لا أصدق. هناك اللامبورجيني. أوه لا أصدق أنتم ذلك. ترون ذلك؟ توجد فعلا سيارة ثمنها 100,000 يورو في هذا البحيرة. هل هو حقيقي بالفعل؟ لونه أصفر وحقيقي. أنتم هذا ترون. لامبورجيني حقيقي في قاع البحيرة. القصة مع الرجل اللي قاد سيارته بيأس إلى البحيرة حقيقية. هل تعرف كم عمر هذه القصة؟ هذا وحشي يا جماعة يا رجل.